التلاميذ السلام عليكم. معكم أسس سمر، معلمة الصف الأول ألف لمادة القراءة لمدرسة النيل الابتدائية. أعزائي التلاميذ، درسنا لهذا اليوم هو حرف جميل وحلو وشيق. عندنا حرف احنا كتبه أمامكم. هذا الحرف شوف أنا وين كتبته، هذا أولية، وهنا وسطية، وهذه المنفصلة، وهذه المتصلة. كلها أعزائي التلاميذ الأولية، وسطية، آخرية، آخرية. هذين الاثنين هن آخريات. من نكتب نقول نكتب الكلمة تجي اثنيناتهم بالآخري. أما هذه الوسطية تجي في وسط الكلمة، نكتبها في وسط الكلمة. أما الأولية فتجي في بداية الكلمة. في بداية الكلمة نريد نكتب بالوسط، وذن اثنيناتهن بالأخير. هاي المنفصلة المنفصلة المتصلة، يجن اثنيناتهن شو وقت من نكتب الكلمة تجي بالأخير، لو هذه لو هذه. عندنا حروف المد إذا دخلناها على الحرف، هنا صارت ها، هو وإي هي، وهنا هي، هنا بالوسط وهنا بالآخري بالإي. إذن ها، هو، هي،